يلي هو يعد لحد هلا هداف النادي الرياضي بمعدل 19 نقطة بالمباراة الواحدة. صباح خوري كمان بيحاول عن ال arc، برد سريعا، مقطوعة من جارنيت تومسون، بيستعمل سرعته بشكل كتير كبير بال defense. جارنيت تومسون، I love this game، حلوة كتير هالسلة، حلوة كتير ال assist. لاحظوا تمريرة صباح خوري الحاسمة، كيف قدر يحسبها جارنيت تومسون. صباح خوري، جارنيت تومسون، حلوة كتير، حلوة كتير هال play، حلوة كتير هالحل. صباح خوري كمان open shot، هالمرة بيسجل صباح، هالمرة بيستفيد من ال outside game. صباح خوري بيستلم، صباح معه امير، بسدد صباح عن ال arc، لا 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 لا، صباح خوري بسدد من محل كتير بعيد. الثلاثية بيلتقط ال rebound وبيطلق هو ال fast break. صباح خوري كمان محاولة عن ال arc، لا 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 لا، صباح، صباح خوري الثاني، ثلاثية متتالية ناجحة له. جو فوغل بده يجرب يكسر ال run لفريق الحكمة، ما بينجح. صباح بيلتقط ال rebound وبيحصل على الخطأ. قدر صباح خوري يوسع الفارق لسبع نقاط لصالح فريقه قبل. رجل لرجل، حسين توبة بحضر له screen من ميلة الشمال، بفضل يمرر لصباح اللي عم يسدد محل كثير بعيد. لا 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 يا صباح، لا يا صباح، ما معقول شو عم يعمل صباح خوري بهال game. 4 3 point، هيدي الثلاثية كثير بعيدة. روني فهد بيقترب، روني بيعطي صباح خوري، بيعطيه open shot، صباح خوري بيسجل عن ال arc.